يا حج حسين، يا حج حسين، اول حاجة ام درمان مقسومة على اثنين، ام درمان مقسومة على اثنين، ام درمان لحد الاوسط او سوق ام درمان، يعني من سوق ام درمان وانت راجع اخر ارتكازات ماسكينها ناس الاستخبارات. اما ال side بتاع بروف وبيت المال بغادي والملازمين ده جيش كرري، والله شافته عيني الموتر بيشيلوا فيه 4 انابيب بتاعت غاز، عسكريين بسلاحهم شايلين 4 انابيب غاز، كوارو دي داخله ومارقه تنقل نقل، والله العظيم نهائي ما تقول لي بيسرق غير العساكر زول سارق. وام درمان البغالي دي حلة ناس ود الجنات دي ما خلوا فيها سرير، ما خلوه كوارو دي اقسم بالله داخله ومارقه اكثر من الناس. انا مشيت بغالي ال side بتاع مدينة النيل ده لحد القماير بغالي كوارو بغادي خم ما يديك الدرب. بعدين البلد كلها عساكر بتاع الجيش شايلين سلاحهم وحايمين. اما داير تخش المهندسين شارعك واحد ما في غيره، بتخش بشارع الشنقيطي، بتمشي طوالي، بتجي بسوداتيل، تقطع طوالي بشارع العرضة. الناس السرقوا العساكر السرقوا لحد هسه مكدسين الحاجات جوا البيوت. لكن بصورة عامة الوضع بطال، الوضع بطال تماما من تقاطع الشنقيطي لحد خور ابو عنجة. ده موضوع ميؤوس منه في الوقت الحالي. انا لفيت، انا مشيت لحد القماير، مشيت لحد طرف الهجرة، مشيت عندي زول كنت داير ازعل منه، فك حاجات من العربية داير ازعله خدتها وين وما لقيته. شاف من امه اي كارو سايقينه عساكر الجيش. وتمشي هسه انا لو شلت لي كلاش مشيت اشفشف اخش لحد بيتكم زول بيزعلني ما في، اي زول شايف كلاش بيحمي نفسه، زول بيزعل زول ما في، فهمت؟ ده ال side البغالي، ال side بجاي بتاع شارع النص وانت داخل على السوق بالطرف البجاي ده مقفل ما في زول بيخشه. ال side بتاع الوادي بجاي ده مترس فيه شفشفه جيش كرري. شوف والنباوي الهجرة، ابروف، بيت المال، ود البنا، الملازمين ده جيش كرري شفشفه من امه. ثلاجه بيشيلنا في الكار عادي زول بيزالهم ما في. السوق الشنقيط لانه المرحلة الجاية مرحلة بتاع الشفشفه.